فقال ربنا جل وعلا هنا: وقال الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض. وقول الله جل وعلا وأورثنا، كلمة أورث في اللغة فعل معروف ماضي، لكنه يدل على أعظم طرائق التمكين. فالشيء إذا كان ملكك بين يديك واشتريته وأراد قادح أن يشتريه أن يقدح فيك، قال اشتراه لكنه خدع البائع. وإذا نلته هدية قد يخدع فيك قادح، قال إنما أهدي له خوفا منه. وإن نلته بحياء من صاحبك قالوا إن فلانا استحيا منك فأعطاك إياه. أما إذا كان المال والملك الذي تملكه وراثة فلا يستطيع أحد أن يقدح فيه، لأن الإرث أعظم طرائق التمكين، كما قالت العرب: فإن الماء ماء أبي وجدي وبئري ذو حفرت وذو طويت، لأنه شيء ورثته عن آبائي. فلا يستطيع أحد أن يقدح فيك، أن يقدح في المال الذي وصل إليك، لأن الإرث منصوص عليه في القرآن: وتولى الله قسمته. هنا قال الله جل وعلا: وأورثنا الأرض. لكن من الذي ورثنا عنه؟ فعندما يموت مورثك أنت ورثت المال عن أبيك، عن جدك، عن أمك، كما يرثك أبناؤك. لكن عمن ورثنا أرض الجنة؟ الأصل أن الله جل وعلا جعل لكل مخلوق حظه من النار، وجعل لكل مخلوق حظه من الجنة. فحتى الكفار لهم حظ في الأصل من الجنة، فإذا أدخلوا الجنة بقي مقامهم في الجنة فيرثهم المؤمنون، يأخذون مقامهم وأمكنتهم في الجنة، لأن الله حرم على الكفار أن يدخلوا الجنة. وقالوا: الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. والجنة أيها المبارك من الناس من يدخلها ابتداء من غير حساب ولا عذاب، وهذا أعلى المنازل جعلني الله وإياكم منها. ومنهم من يحاسب حسابا يسيرا، ومنهم من يدخل النار فيمكث فيها دهرا ثم يخرج، ومنهم من يمكث في النار أحقابا طويلة ثم يخرج. قال صلى الله عليه وسلم: أما وإني لا أعلم آخر أهل النار خروجا منها وآخر أهل الجنة دخولا إليها. رجل يخرج من النار يحبو حبوا ويكبو كبوا فتسفعه النار مرة وينجو منها مرة، حتى إذا خرج منها قال: الحمد لله الذي نجاني وأعطاني ما لم يعطي أحدا من العالمين. فترفع له شجرة فيقول: أي رب أدنني منها أستظل بظلها وأشرب من مائها. فيقول الله جل وعلا له: على أنك إذا وصلت إليها لا تسألني شيئا غيرها؟ يقول: نعم ربي. فإذا جاءها رفعت له شجرة أخرى أحسن منها، فيقول: أي رب أدنني منها، فيأخذ الله منه عهدا آخر. فإذا دنا منها رفعت له شجرة أعظم من الاثنين، فيسألها الله، فإذا دنا منها سمع أصوات أهل الجنة، جعلني الله وإياكم يومئذ ممن يسمع صوته من خارجها. فيقول: أي رب أدخلني الجنة. فيقول الله جل وعلا: يا ابن آدم ما يصيرني منك، أي ما يقطع سؤلك، ما يقطع طلبك. ثم يأمره الله ويأذن له بدخول الجنة، وأن له 10 أمثال أعظم ملوك الدنيا. فيتعجب ويرى أن هذا محالا بعيدا، فيقول: أتسخر مني؟ أتستهزئ بي يا رب؟ فيقول الله جل وعلا: لا أهزأ بك ولكني على ما أشاء قادر. فضحك صلى الله عليه وسلم لما حدث بهذا الحديث، وضحك عبد الله بن مسعود لما حدث بهذا الحديث، ونحن نبتسم إذا حدثنا بهذا الحديث كما ابتسم نبينا صلى الله عليه وسلم، وكما ابتسم عبد الله بن مسعود اقتداء به صلى الله عليه وسلم. والمقصود هذا آخر دخول أهل النار. ويوصد عن الجنة من كان مؤمنا لكنه يحرم منها. قال عليه الصلاة والسلام يخبر من يمنع من دخول الجنة ابتداء: لا يدخل الجنة من عق والديه،
ولا يدخل الجنة مدمن الخمر، ولا يدخل الجنة ديوث، ولا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر، ولا يدخل الجنة من قتل معاهدا. وذكر أقواما منصوص عليهم في السنة صلوات الله وسلامه عليه. وقد قلنا في طيات حديثنا وهو ما دل عليه القرآن أن المسلم ليس له مقصود أعظم من دخول الجنة، على أنه ينبغي أن تعلم أن هذه الدنيا لا تطيب إلا بذكر الله، والقيامة لا تطيب إلا بعفو الله، والجنة لا تطيب إلا برؤية وجه الله. رزقنا الله وإياكم الثلاثة كلها.